هيك على وجهك. لا 4. والله 4. اسمع اسمع ليك ليك. ليك ليك هذيك شي صغيرة، ليك ليك جاي شي صغيرة شايفة؟ لك هذيك والله. هيك قد الدبة. هاي واحدة، هاي سر، هاي روسي، وهي اللي جنبها روسي، فوق منها روسي. واحدة لا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نحن عايشين بمدينة الغوطة الشرقية، نعيش بالحصار وبالقصف وبالدمار، ولا ليل بالليل ولا بالنهار، كلياتنا قاعدين بالأقبية، نسوان ورجال كلياتنا مع بعضنا، وما في حدا عم يسأل عنا نهائيا. يعني ولا دولة بالدول عم تسأل علينا تقول هدول قاعدين ماتوا من الجوع، ماتوا من القصف، حتى نقطة مي ما في، يعني نشرب مي ما في، إذا بدنا نطلع لبرا ما بتحسن تطلع من كتر القصف، كتر ما عم يشددوا القصف علينا. يعني لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني اليهود ما ساووا هيك.